انا هو السكر كيفرحوني ملي كيقولوا لي السم الابيض. كنرجع لك النشاط ديالك داغيه، ولكن موراها كنخليك مهلوك ومفشول تقول طايح من طيارة. اذا عملتي مني بزاف كنرجع دهون على الكبده ديالك، كنرولك الانسولين في جسمك وكتكون قريب تمرض بالسكر. فهمتيني ياك؟ واش ملي كتكثر الدهون في الدم ديالك كتهلك لك حتى القلب، وكيبدا خطر انك تتعرض لجلطات قوية، وزيد عليها كتغدي الالتهابات في الجسم ديالك. قليل مني ينفعك، بزاف مني يضرك. عملني بالقياس، راه صحتك والوزن ديالك هما الاولين، وغادي ترجع مزيان. دابا نخليكم مع اختي الملحة. انا هي الملحة سلطانه ديال الطابله اللي كنعوض المذاق ديال الماكله، ولكن رد بالك، بزاف مني ماشي ديما في المصلحة ديال الجسم ديالك. ملي كتعملني فوق القياس في الماكلة كنرفع الضغط ديال الدم ديالك وكنمرض قلبك شوية بشويه، ومعروف في الاول حنين وفي الاخر كنأذيك. وصبر تزيد تسمع. وماشي غير هاد الشيء، راه انا كنوقف الماء في الجسم ديالك وكنهلك الكلاوي. ملي كتزيدني كخلي غير المصائب من مورايا. يلا دابا استفدتوا منا شويه، جات نوبيتكم تعاونونا بال partage ومتابعة وشي تعليق مزيون بحالكم، باش حتى نتوما تشاركوا في الخير معنا والمحتوى يوصل لناس اخرين حتى هما يستافدوا. عاود يلاه متابعة دابا للصفحة وصلي على رسول الله. يلاه نعول عليكم تعملوا متابعة.